ويا مرحبا بكم. أتواصل وياكم برحلة ممتدة تستمد قوتها وطاقتها من محبتكم، من رسائلكم، من سؤالكم، من استفساراتكم، ونحن نتواصل وإياكم لتقديم المزيد من الخلطات العطرية. ولكن هنالك بعض الملاحظات قبل أن نقدم خلطتنا لهذا اليوم. البعض يتساءل يقول هاي العطور ما بها فوحان، أو أنا أريد عطر فوحان أكثر من كم ساعة، أو إن هذه العطور غير أصلية. يا أخوان، أنا أكدت وكررت في أكثر من مناسبة إن هذه العطور على قدر فلوسها. يعني خلينا نكون صريحين، أنت لما ما تجي متعني وقايل لي وين أنت مكانك؟ ليش انا الان هواي يسالوني كثير من الرسائل، وين عنوانك؟ وين مكانك؟ نريد نشتري. انت جاي متعني من هناك لهنا وقاطع لك مسافه، لو تجدني او ما تجدني، او لربما ينتابك احساس بانه انا اقدم هذه العطور او هذه الخلطات حتى امشي العطور. لا، لكل الاصدقاء. يتوهم من يظن انني اقدم هذه العطور او هذه الخلطات حتى ياتي شخص انه يشتري مني عطر ب 2000 دينار. علبة كابتشينو بأي جازينو اليوم 5000 دينار، يجي ياخذ له عطر ب 2000 3000، هي قيمتها. يعني احنا ما نفرض عليها قيمة إضافية على مود تكون زينة. فمن تكون هي قيمة العطر والله ما يسوى حتى أعبر عليه الشارع. محلات موجودة في كل مكان، أصحاب الكنابر موجودين. أخذ لها الخلطة، خبط لك إياها، عجبك عجبتك ما عجبتك، انطي فلوسها وخذها وتصرف بها، لأن هي مو خسارة 2000 3000 دينار. حتى أن البعض يجي يسألني على 5 6 أنواع وبعدين يقول اعطيني عطر ب 1000 دينار. فسبب عدم انه احنا ما نجعل الاخرين يستدلون على العنوان او نقول غير متواجدين، وفعلا غير متواجد، انه ما له قيمه. المبلغ اللي جاي انت متعني بيه، ما دافع لك عطر ب 100 دولار و50 دولار حتى تجي تقول هاي العطور ما بيها فوحان. إيه نعم، روح ابحث في مناطق، في محلات، في مواقع، في دول، في اسواق، في مولات، موجود عطر ب 70 دولار و80 دولار. في تلك الساعه تقدر انه انت يعني تقول انه هذا العطر بيه فوحان. اما انه تاخذ لك عطر هاي العلبه 5000 دينار وتقول والله ما بيه فوحان، طبعا انت نفسك انت تجاوب على هذا السؤال. تريد ب 5000 دينار تاخذ عطر بيه فوحان او يبقى لك عده ساعات؟ فخلوا خلينا نقول كلامكم يتناسب مع المبلغ اللي انتم دافعيه. واللي ما يعجبه يشتري لا يشتري، هي مجرد معلومات عامه، مجرد ثقافه للعطر. والآن أؤكد وأكرر مرة أخرى، أنا ما متواجد في أي محل عطور، مجرد عندي هواية أنا أقدم لكم هاي الخلطات اللي أجمعها ويعني أحس بها ذوق، وعندي فد أنف خلينا نقول يميز الروائح، يحدد قوة الروائح. عجبتكم ما عجبتكم، هي شنو 3000 4000 بعطر؟ يعني هاي الأمبولة هاي الآن دا يجيني شخص يقول لي بيش هاي تملي لي إياها من هذا العطر اللي أنت تحدثت عنه 3000 دينار، دولارين. وبعدين يروح يقول لا والله هذا مو شيء العطر غشاك. هو تنغش انت ب 2000 دينار لو دولارين؟ لو ماخذها ب 100 دولار حتى تقول انه انا انخدعت او انغشيت؟ فيا حبيبي هاي العطر لساعه واحده، لنصف ساعه، يمكن كثير ساعه واحده. فاللي عاجبه يسوي الخلطات خليه يسويها. نعم هاي العطور الزيتيه كيلو ب 80,000، كيلو 80,000. في العطر يبقى عدة ساعات. خل الواحد يكون منطقي يعني بطرحاته، منطقي بتقبله للاشياء. زين، فانت ما ماخذ لك علبه بهالحجم هذا ب 200 دولار حتى تقول والله شو ما بيه فوحان عدة ساعات. فمن تاخذ كيلو 80,000 تريد يبقى ساعات؟ المهم، فحتى لا نجعل الاصدقاء ينتظرون ويسائلون ويتساءلون وين مكانك، ليش ما نستدل على مكانك انه هذه العطور انا يعني اقدم خلطات واغادر المكان. ليش؟ عندي حسابات خاصه بي، لان هذه العطور انا ماخذها متخذها كهوايه وليس كبيع. اتواجد ساعه واحده او اقل من ساعه، ودا اجاوب على كل اسئله الاصدقاء، ارد على استفساراتهم على جميع الفيديوهات. يعني